مرحبا بكم في فيديو جديد. السمانه هذه حنزيد نحكي لكم على باتنا. عليها شويه وقت درت فيديو حكيت فيه على الحوايج اللي يعجبوني في المعيشه في باتنا. كاين ناس حطوا لي دي كومونتير قالوا لي باتنا تاعك عيشي فيها وحدك. خاوتي ما نكذبش عليكم، تخليوا لي باتنا نعيش فيها وحدي ما نقولش لا. وش هو اليوم حبيت نشوف آراء الناس اللي جاو زاروا باتنا واش قالوا عليها. ما رحتش سقسيت الناس ديريكتومون رانا في الحجر الصحي، مالا قلت نشوف في لابليكاسيون في لو سيت تاع تريب ادفايزر. تريب ادفايزر هذا واش هو؟ سي ان سيت اللي يعطيك يكونسييك كي تجي رايح لبلاصه واش تقدر دير فيها، واش هما الحوايج اللي لي زوتيل اللي تروح لهم، لي ريستورون الملاح، البلايص اللي لازم تزورهم. بصح هو يقترح لك على حسب الاراء تاع الناس. من الناس يروحوا يشوفوا بلاصه من بعد يروحوا تريب ادفايزر يحطوا لافي تاعهم، ها واش الحاجه اللي عجبتهم واش الحاجه اللي ما عجبتهمش. حندير كيف اليوم نشوف على باتنا باش نقول لكم سماني مازال ما حوستش خلاص، ما على باليش شحال نلقى. جيسبر نلقى حاجه مليحه. دايوغ راني نحط لكم هنا اون جوج نحط فيها كي نتقلق ولا ما نتقلقش. انا باتنا ما نشتيش عليها ديجا كاينه. خفت ديجا نحط له باتنا يقول لي اختي ما نعرفش البقعه تاعك. بون نروحو نشوفو شنو الحوايج اللي نقدروا نزوروهم في باتنا. عندك لي روين تاع لومباز 1 نوفمبر، مسجد تاع 1 نوفمبر اللي احسن يتزور. لو رويوم تاع مدغاسن، فان الموزوري تاع مدغاسن، غوفي و تيمكاد. بون نفهموا دوك نشوفوهم وحده بوحده. نخليو تيمكاد هي الاخرى عاد هي ما بريفيري. لو كان نتقلق ديجا هاي نبداو اسيدي بمدغاسن. كاين 22 راي يحطوها على مدغاسن. نقراو غير الاخرين سمات السنه ولا العام اللي فات. بون عندنا هذا عمي ماسيمو جانا من طليان وزار مدغاسن في ديسمبر اللي فات، ديسمبر تاع 2019. بون كاتبها بالطليانيه اخويا انا ما نفهمش الطليانيه. الوغ قال لك ستركتور تاعو وحيده انتريسون من الناحيه سما تاع الهندسه. عجبته هاد البلاصه وقال لك سورتو في الكوشي سولي في لا فان لا جورني منطقه هائله باش تشوفوها. هيا سيدي وعطاها 5 ايطوال. عمي ماسيمو عطاها 5 ايطوال. هذه هباره من الجزائر، قالت لك بو voilà. Plaisir d'arriver au site gardé, calme, on peut accéder à l'intérieur. سما هذا حقا هي لو سيت هذا محروس مدورين عليه بالغرياج وكاين عساس لتما وكاينه مام اون بلاك تقراو فيها شويه التاريخ. يا لطيف. عندنا هذا قالينا 13 جانا من لا روسي. اوكي حط له 4 sur 5. دونك كنشوفوا الراي تاعو. كانوا جايين من قسنطينه رايحين لتيمكاد وكانوا يمشيو في البوس وشافوه كان من بعيد مدغاسن. دايوغ كنسناو شويه حتى beaucoup plus détruit. Ce n'est pas un site du patrimoine mondial. هو صح موش داخل في الباتريمون مونديال تاع اليونسكو، بصح لو سيت تاع مدغاسن سي ان سيت بروتيجي هنا في الجزائر. هنا وقاعد يزيد فيها من عنده. قالك سي ان سيت هكاك ابوندوني، قريب يقولك مخليينه ابوندوني هنا ويكذب. السيد هذا يكذب. يا سنة بون نزيدوا واحد الاخر على المدغاسن. قال لك هذا مسيو زيدان زغاوي. الا كانك تشوف فينا من المكسيك عطاه 4/10. Il est en bon état, mais le lieu manque de service aux visiteurs. Il est dommage que les ruines archéologiques de grande valeur historique ne soient pas mieux utilisées. صح هذه عمي راني معاك. هو صح لكان رحتوا لمدغاسن ما كان والو. ثم جاي على الطريق هكاك تمشيو تلقاها اغوش ني ريستورون ني حاشاكم تواليت ني اسمع كاش ما خصك. كان رايح تما ما كان له تخصك حاجه باسكو ما تلقى والو في طريقك. وهذه صح سي دوماج باسكو قادره تكون اون اتراكسيون توريستيك وسورتو للناس اللي ساكنين تما تجيب لهم الصوارد. حاسنا نزيدو دوكا نروحو نشوفو غوفي. نجيو نشوفو الوبوزي تاع مدغاسن وين ما كان والو. غوفي سي ان سيت اللي لاتين به صيف الله من بسكرة جاها في جانفي 2020. واش قالك احسن منطقه سياحيه من حيث المناظر الخلابه يمكن الذهاب اليه مع العائله واقتناء تحف تذكاريه والبسه وافرشه تقليديه.
هو صح شتو كي توصلوا للبالكون تاع الغوفي كاين عندكم ديجا كاين باركينغ محروس، كاين تما تلقاو حوانت لي ريستورون، حوان تيبيعوا دي سوفونير تشري سما كاين واش يزيد يقول. واذا كنتم تحبون التجول في جبالها فعليكم بارتداء بدالات وخاصه الاحذية الرياضيه لكونها منطقه جبليه. هناك طريق معبد للراجلين صح عدلوها باسكو راكم تكونوا في الجبل الفوق ومن بعد تهبطوا تروحوا اتجاه تاع الواد. لتما بكري ما كانتش، دركا داروا دروج، كاين حاشاكم دي طوالات تاني وين تروحوا، كاين سما تقدر تهبط لها. بكري باش تهبط يفالي فريمون تكون سبورتيف. اهم شيء الحفاظ على نظافه محيطها. كل شخص يريد اخذ وجبات معه عليه باقتناء اكياس لرمي البقايا فيها وعدم تركها في الارض، فقد تاثر محيطها بشكل كبير نتيجة تهاون السياح الغير مبالين. صح هذه ما عمباليش، هذا سيف الله راني معك 100%. الناس باسكو كي تهبطوا لتحت تقدروا ديروا بيكنيك. بزاف الناس يروحوا دايره تما تقعد، كاين البرود قاعد الظل كاين البرود، دير فيها بيكنيك هيلولو. بصح كيما ديما في الجزائر الناس تغدى يديروا بيكنيك يلعبوا ومن بعد حاشاكم يخليو لي زوردور تاعهم تما ويجيو رايحين. بون دركا ندخلوا في لب الموضوع، نروحوا نشوفوا لي دو سيت اركيولوجيك اللي نموت عليهم في باتنا. نبداو واش يقولوا على لومباز. لومباز ديجا عندنا غير 10 اراء وحاطين لها 3.5 على 5. ديجا ني بديت نقلق. بون ماسيمو حط لها 2 على 5. راني خايفه واش يقولنا ماسيمو هذا. Après tant de sites, je laisserai cela aux vrais passionnés, le vôtre qui est presque totalement illisible à part le grand bâtiment du centre. هو يعني صح لومباز الحالة تاع الآثار تاع اليوم كيف نقولوا قالك نخليها لي فري باسيوني، سما تاع الناس اللي يحبوا يتعرفوا على التاريخ كتر وكتر اللي يروحوا يشوفوا لومباز. صراحة سي بون هاو عمي زيدان، عمي زيدان تاع المكسيك ورجع. قالك Lombésis, aujourd'hui une petite ville appelée Tazoult, ماشي لازولت تازولت, était autrefois la capitale de la Numidie romaine. صح عمي زيدان عنده الحق. في الدوزيام سيكل كانت لا بروفانس تاع لا نوميدي قبل ما تولي لا كابيتال تاعها سيرتا كانت لومباز. المشكل تاع لومباز سي كو elle n'est pas mise en valeur. عندها أهمية كبيرة فيما يخص التاريخ تاع الجزائر في الفترة الرومانية، بصح اللي با ميز اون فالور ما همش سماك شغل ما همش مديرين لها شانها. تاريخيا كانت اون فيل كبيرة، مازالوا داير دركا لي غوين راهم هايلين، تروحوا تشوفوهم راهم هايلين. ومن الأخصائية تاع هاد الآثار الرومانية انك تشوف كيفاه كانت مدايرة مدينة رومانية كي تكون في نصها لي ميليتير. دركا بوني تقلقت شويه يعني ماش حتى سما في جرت الناس اللي راحوا يزوروها قاعد ديما تغيرني تزولت كيفاه ما يعطيوهاش لومباز، ما يعطيوهاش قيمتها التاريخيه. راهي اونيك، راهي فريمون اونيك. بون دوكا نروحوا نشوفوا تيمغاد. هاي ما كانكش ما يقولوا عليها تيمغاد. ديجا حاطين لها 4.5 على 5. ديجا سا كومونس تري مال. يعني هنا بديت نقلق. بون كوراج نروحو نشوفو ان شاء الله سلامات. بون نبداو هذا اللي جا في فيفريي 2020. اسمها هذا جا الشعره مع الحجر الصحي. من برونو بي جاي من بودابست في هنغري. سيدي مرحبا بك. بون هنا ويحكي لنا قالك ملي جاب قداه سلك كيفاه تروح دا هاو هنا يحكي لنا على لي غوين. الوغ جو سوي ديزولي بصح هاد لي غوين ما همش واش كنت نستنى فيهم. سما يسهلوا تروحوا تشوفوهم
سورتو الا كان شفتوا الموزي تاع تيمكاد، صح الموزي تاع تيمكاد هايل، او الداخل في لو سيت تدخلوا للداخل تروحوا تشوفوه ثاني. لو سيت ماهوش بريزيرفي مليح كيما جميله، سما في جميله جاتو بالليل حجر محطوطين مليح. اوكي سما هو بالنسبه ليه شغل الناس كي راحوا لقاو الحجر عاودوا اميناجيو بون بغاف، او بدا يقلقني بصح عجبو لونفيتياتر وعجبتو لا بيبليوتيك، المكتبه ولونفيتياتر عجبوه في تيمكاد. راح قالك بصح هاد لو سيت ماهوش هايل وسوبر كيما قريت. هذا اسمه يشارشي دونت ميس فانا روح برك دونت باي ذا بوك. قالك ما تشريوش الكتاب على تيمكاد ولا جميله اللي يبيعوهم لك في الدخله فيهم غير تصاور. no need to have guide، ما كان له تهزو تاني جيد، كاين اسي دانفورماسيون في لو ويب باش تقراهم قبل ما تروحوا تفيزيتيهم. stay far away from group of tourists and wash your hands frequently. شتي انا كذا هذا قلقني، هذا تافه، هذا انسان تافه وقلقني كاع وكذاب. بون لهنا نحبسو شويه، بون هنا نحبسو الساعه. هذا ديجا كذاب. لكان رحتو بون نصيحه من عندي، لكان رحتو لتيمكاد وروحوا شوفوا تيمكاد اي ماهيش مدينه برك هكاك، يعيطوا لها بومبيي دو لافريك، لانه من اهم الاثار الرومانيه اللي كاين في الجزائر. ماهيش خير ما تكومباريوهاش ما بين الحاجه ديك تاع ديما تكومباري ما بين جميله تيمكاد، ما تكومباريش تيبازا، كل وحده عندها الاهميه تاعها التاريخيه، وكل وحده عندها حوايج تبريزيرفاو فيها اكثر من الاخرى، تسمى كامل يخدموا بعضهم. ما كان هذيك حكايه تاع تخير ما بين ادوات ولا غوش. ثانيا اذا كان رحتوا تزوروا تيمكاد اشريوا الكتاب ركنا استناو بون هذا هو الكتاب اللي تلقاوه يتباع في الدخله تاع تيمكاد، موش غالي، بانت لي ب20,000 ولا. هذا تلقاو كاين بالفرنسي وكاين بالعربيه. قال لك مكتب فيه غير التصاور، هذو تصاور، هذه تصاور ماهيش كتيبه. لكن رحتوا اشريوه يعاونكم في لا فيزيت تاع تيمكاد باش تفهموا وين راكم، باسكو فيه اون كارت باش كي تدخلوا على بالكم وين راكم وين رايحين وكيفاه. تلقاو فيه يشرح لكم التاريخ تاع تيمكاد وكتاه تبنات شكون بناها، تلقاو فيه الحجر واش مكتوب فيهم، ثم مداير مليح ما يكذبش عليكم خلاص. باغ اكزومبل كيما الفورم ها واش يعطيك كيفاش البلان تاع الفورم، ثم ميم البلايص اللي تروحوا لهم من المكتبه وهذيك يعطيك الاهميه تاعهم. ها هي كتيبه، ها كالكو برينسيبالمون دي فوتو. ها كيما هنا هاو لو تياتر ينعد كيفاه لي ديفيرون بلاص ما التسميات تاع كل بلاصه تاع لونفيتياتر. تسمى تحب تثق في الشريح دابور يعاونك باش كي تعود في لو سيت تعرف وين تروح وشما الحوايج اللي تشوفهم، وثانيا كي تروح تقدر تزيد تقرا تثقف به. زيد قال لك ما كان له تهز توريست جيد. لا كان عندكم لا شانس تهزو جيد هزو جيد، لي جيد تاعهم ملاح متربيين، يحبوا خدمتهم، يفهموكم كيفاش كانت الديانه تاعهم بكري، كيفاش كانوا عايشين، ينعسوا لكم دي ديتاي هكا في الاركيتكتور لو كان تروحوا وحدكم ما تشوفوهمش. هزوا جيد اشريوا كتاب ما فيهاش. وهذا الانسان تافه. اسمى الاثار كيما تكونش اكومباني من التاريخ، كيما تجيبش معاها التاريخ تاعها، راهي غير حجر. الهمام هذا فزلنا العشيه فرات. بون ماسيمو جي بون اوف اوكي ماسيمو حبيبي تاع الطاليان حط لها 5/5. واش راهو يقول؟ que puis-je dire, il est très grand, كبير, bien entretenu. اسمع الاخر قال لك مطايش، هذا قال لك bien entretenu. انا bon un théâtre acoustique exceptionnel. c'est vrai l'acoustique تاع لو تياتر تروحوا كاين واحد البلاصه فيها فلاش كيما هكا توقف تما وتهضر. l'acoustique كيفاش مدايرينها لي رومان هايلين. Le musée est également remarquable. Le musée عم insisté وانا تاني نانسيستي. le musée ادخلوا له او تسلكوا شويه بصح ادخلوا له.
mieux avec un guide qui vous aidera à comprendre les différents environnements et détails en détail. سما هذا ماسيمو هز معاه guide. هذا ماسيمو انسان ذكي. اي والله سيدي الاخر جاي يحرش قال لك ما كان هكا. بون يعني الاراء كاين اللي كيما كنت نستنى فيهم وكاين اللي فريمون يمون سوربري. المهم الا كان جيتو باتنا عندكم ايتينيرير تروحوا المدرسه تشوفوه عندكم بلاك بون ناقصه شويه التاريخ تاعو دوك جو في اسيي ندير لكم من فيديو نحكي بوكو بلوس عليه باش هكا كان رحتو تقدروا تبروفيتيو منو كثر وكثر. عندكم مدرسه عندكم غوفي ديروا لها نهار غوفي ديروا لها نهار باسكو باش تروح الغوفي من باتنا تجوز على الريس تجوز على لي مونتاني تاع الاوراس ديجا طريق برك فيها جوله هايله. عندكم تاني لي غوين تاع لامباز ان شاء الله ثاني دوك ندير لكم عليها فيديو مليحه كومبليت باش نعاودوا نردوا لها شويه من اهميتها. ولا مانكابل لانكونتورنابل ميم لو كان شفتوا تو لي سيت رومان تاع الجزائر روحوا شوفوا تيمغاد ديو معاكم شريو لو غيد اللي تلقاوه قراوه روحوا شوفوا الموزي تاع تيمغاد وهزوا معاكم الغيد لا كان تقدروا باش هكا ينعتكم توت لي بتيت سوبتيليتي اللي تلقاوهم في لو سيت اركيولوجيك. انا دوك نقول لكم تهلاو في روحكم نتلاقاو السمانه الجايه والدنيا مكاتب.